يقول: حيرتنا أفكار شعري والقلم حيران، حيرتنا أفكار شعري والقلم حيران، أرجي قصيد المديح يفيض بمطاره، يومين أدور قصيد يروي العطشان وأعرف قصيدي كريم وتدرج أنهاره، يومين أدور قصيد يروي العطشان وأعرف قصيدي كريم وتدرج أنهاره، وأنا حصاني شهد له أول الميدان، وأنا زرعت القصيد وبقطف ثماره، عزمت أسوق القصيد لسيدي سلطان، ثم انطلق هاجس الحيران بشعاره، يا سيدي يا عظيم الشان يا كحيلان، يا عزوة اللي زمانه خانه وجاره، يا بسمة اللي غزاه الوقت بالأحزان، يا منبع الطيب يا بيرقه وشعاره، يكرم من الغيم وازكى من شذ الريحان، يكرم من السيل لا من سال محداره، يا سيدي يا عظيم الشان يا كحيلان، يا عزوة اللي زمانه خانه وجاره، يا بسمة اللي غزاه الوقت في الأحزان، يا منبع الطيب يا بيرقه وشعاره، حبك سكن خافق الأطفال والشيبان والشاب، يمك يسوق الشعر وأفكاره، وتدعي لكم المعوق دايم الرحمن أنه يطول بعمرك تاره وتاره، وتدعي لكم المعوق دايم الرحمن أنه يطول بعمرك تاره وتاره، لك بصمة بالوفاء والخير والإحسان، وطيبك وصل للمواطن في وسط داره، الطيب منك تعلم يا ولد سلمان، وعزقه أنك رفعت وزاد مقداره، الطيب منك تعلم يا ولد سلمان، وعز الله أنك رفعته وزاد مقداره، يا سيدي لو كتبت اليوم بك ديوان لا ما وفيت الذي قدمت بزيارة. سلام.